بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنشتغل في جزء مهم جدا، في جزء الجلوباليزيشن، ان احنا بدأنا الدرس بتاعه الاولاني بالاتريبيوت وفهمناها كلها. والنقطة اللي احنا ما اتكلمناش عنها بالتفصيل اللي هي هياخد اللغة منين او هيترجم ازاي. تمام. فتعالى ناخدها بالتفصيل دلوقتي. انا عملت ابلكيشن منفصل اللي هو 222 ده علشان نشتغل عليه. تمام، ده الابلكيشن بتاعي. زي ما قلنا في حاجة اسمها عندنا ابلكيشن برايمري لانجوج، اللغة الأساسية اللي انا ممكن اغيرها. تمام. وبرده الدايركشن. ولكن من هنا النقطة المهمة، هل انت هتعمل الابلكيشن بتاعك هتترجم ولا لا؟ فانت ممكن اول اختيار عندك ان انا مش هترجم الابلكيشن بتاعي ده مش هيترجم اصلا. ده اول اختيار. فالابلكيشن شغال عادي خالص، لغة واحدة انت مش هتترجمه. فمن الاول انت قلت انك مش هتترجمه. تمام. ده اول اختيار. تاني اختيار عندنا اللي هو هياخد البرايمري لانجوج. تمام، اللغة هتتاخد منين؟ من البرايمري لانجوج، وده بيبقى الطبيعي، ده الديفولت بتاعنا. تمام. فانت عندك البرايمري لانجوج ايا كانت هي ايه هو هياخد منها. فسواء كانت هي انجليزي، الابلكيشن بتاعك انجليزي، نعمل لوجن تاني. تمام. يبقى ده ثالث اختيار عندنا، او تاني اختيار اللي هو اللي هياخد من اللانجوج من البرايمري. يبقى دول اول اتنين مش هيترجم، والتاني ان هو هياخدها منين؟ من الديفولت. اجي بعد كده عندي اختيارات تانية، هقول له ان هو هيترجم اعتبارا على اللغة بتاعة البراوزر نفسه. تمام. فهنا بيروح يشوف اللغة بتاع المتصفح بتاعك وبناء عليها بيترجم طبعا من اللغة اللي احنا هنضيفها دلوقتي. دول الثلاثة الأولانيين. لو بصينا كده على السيشن هلاقي ان البراوزر لانجوج هيعتمد على دي. تمام. لو انت اللغة بتاعتك اتغيرت هيروح يغير الابلكيشن بتاعك للغة اللي موجودة. احنا فهمنا الثلاثة الأولانيين، بس إلى الآن احنا ما عملناش ترجمة فعلية. طب هنعمل ازاي؟ تعال نبدأ بقى مع أول واحدة عندنا، وليكن البرايمري لانجوج، خليها كده. ونروح بعد كده، انا المفترض عايز اترجم الابلكيشن، فهعمل ايه؟ فبروح على الترانزليت ابلكيشن دي وابدا احدد اللغه اللي انا هترجم بها. تمام. انا اللغه الاساسيه اللي عندي انجليزي، هترجم بايه؟ هترجم بعربي. طبعا هنا هياخد الاي دي بتاع الابلكيشن اللي هيبقى موجود، والابلكيشن ده هيبقى شادو، انت مش هتشوفه. تمام، مش هتشوفه خالص. فتعالى نكتب رقم ابلكيشن لازم يكون مش موجود، وبعدين اختار اللغه، وبعد كده بختار الدايركشن بتاعته، هيبقى يمين شمال ولا العكس. وهنا لو في ايمج مخصوصه ليه انا ممكن احط له مسار واحط الكومنت انا عايزه. خلاص، انا بقى عندي لغه تانية دلوقتي اسمها ايه؟ عربي. ناخد بالنا من نقطه مهمه جدا هتقابلنا في كل طول ما احنا شغالين. خطوتين، خطوه اسمها سيد، خطوه اسمها ببلش. ايه سيد وايه ببلش؟ سيد، انت دلوقتي اشتغلت على ابلكيشن وترجمت او غيرته وعملت حاجات كتير قوي. فالنسخه الاساسيه الابلكيشن الاساسي فاهم الكلام ده، انما النسخه اللي هي الكوبي او الشادو مش شايفه الكلام ده. فلازم تعمل كده وتعمل سيد عشان ياخد التعديلات اللي اتعملت. مش شرط التعديلات دي تبقى ترجمه حتى. انت لو كتبت كود الابلكيشن الشادو مش هيشوفه الا اذا انت عملت الخطوه دي. تمام. خطوه سيد. وكمان بياخد الكود والحاجات اللي انت ضفتها عشان يحطها في الريبوزيتوري عشان تقدر تترجمها، اللي هنعرفها بعدين. طيب انت ترجمت او ضفت او عملت اي حاجه في العربي او في اللغه الثانيه، بتعمل ببلش عشان الحاجات دي تظهر عندك في الابلكيشن لما تغير اللغه. يبقى انا عندي سيت وببلش، ما انساهمش ابدا. فتعال دلوقتي نفتح الابلكيشن بتاعنا. دي ظهرت اهي، انجلش والعربي، دي ظهرت لما انت ضفت لغه جديده. تمام. اول ما انت ضفت لغه جديده بيظهروا معاك دول. طب دول بيعملوا ايه؟ دول بيغيروا لك الصفحه الاساسيه. يعني بص كده، لو ضغطت كده هو بصى بارامتر اسمه بي لانك وبصله القيمه دي، حتى بصيها بطريقه مختلفه، خد بالك. تمام. طبعا احنا لسه ما ترجمناش، فمش باين الفرق ما بينهم. ولكن احنا لو رحنا، مش عايز اسبق الاحداث، خلينا دلوقتي هنا. انا دلوقتي عملت الابلكيشن، فهياخد مين؟ هياخد اللغه الافتراضيه. تمام، لسه انجليزي. طب انا لو رحت الابلكيشن بتاعي تاني ورحت على جلوباليزيشن اتريبيوت وغيرت دي، قلت له ان البرايمري لانجوج بتاعتي هي العربي.
كمثال، وقلت له خد من البرايمري، غيرت كمان رايت تو ليفت، تمام، وعملت كده، خدت بالك؟ قلب على طول من غير حاجه اصلا. خلاص بقت كل حاجه، لان اللغه الاساسيه خلاص بقت الديفولت بتاعتي او البرايمري لانجوج بتاعتي بقت عربي، تمام. مهم قوي الجزئيات اللي احنا خدناها دي عشان ناخد الباقي بالتفصيل، ان انا اقدر اغير البرايمري لانجوج، وان عندي ثلاث اختيارات في الاول، ان الابلكيشن مش هيترجم، ادي اول واحده، والثانيه ان هو هياخد اللغه بتاعتي من البرايمري لانجوج الاساسيه اللي انا محددها له، والثالثه ان هو اعتمادا على لغه المتصفح. ودول الثلاثه التانيين دول اللي هناخدهم بالتفصيل لانهم مهمين جدا. تمام كده يا جماعه؟ وعرفنا كمان ان انا لازم عشان ابدا اترجم اي ابلكيشن بروح على ترانزليت ابلكيشن، واضيف من هنا لغه اللي انا عايز اعمل بيها ابلكيشن، واقدر اضيف لغه ثانيه وثالثه ورابعه زي ما انا عايز. المهم ان انا عملت اللغه بتاعتي وضفتها هنا، ومع كل خطوه، كل خطوه انت عملتها على الابلكيشن الاساسي، تمام، لازم تيجي بعدها تعمل سيت عشان ياخد الحاجات اللي انت عدلتها دي ويخلي الابلكيشن الشادو يشوفها. بعد كده انت بتترجم الداتا دي بايا كانت الطريقه اللي هنشوفها بعدين، وبعد ما بتخلص بتعمل ببلش عشان الابلكيشن بتاعك النسخه الشادو او النسخه اللي فيها اللغه تاخد الحاجات اللي انت عدلتها او انت ترجمتها. ما ننساش الخطوتين دول. تمام كده، يبقى احنا بدانا في الجزء بتاع الترانزليشن، وخدنا اول ثلاثه اللي احنا اتعرفنا عليهم، وهنبدا ناخد الثلاثه المهمين بقى بالنسبه لنا في الدروس القادمه. السلام عليكم.